المكان اللي انا فيه النهارده مش مكان عادي خالص، مكان حصلت فيه واحده من ابشع الحاجات اللي ممكن تكون حصلت للجزائر. خلينا نحكي قصه المكان مع بعض، نستكشفه سوا ونتفرج المكان ده دلوقتي بقى عامل ازاي بعد كل السنين اللي عدت من زوال الاستعمار، والمكان اتغير بقى عامل ازاي. يومنا النهارده بادئ من حته مختلفه خالص في عاصمه الجزائر. احنا النهارده في غرب العاصمه، ومفروض رايحين واحد من الاماكن المشهوره جدا دلوقتي، وكانت مشهوره جدا برضو زمان، ليها تاريخ، وحاليا هي مكان سياحي جميل، ناس بتروح وتستمتع بالاجواء بتاعته وتقعد فيه. نسبيا احنا قريبين برضو يعتبر من الحدود بتاعه تيبازا. ده منظر الشارع، الدنيا هنا عامله ازاي، كلها مطاعم شاورما. عايزين ناكل بس الاول نشحن الطاقه بتاعتنا، بعد كده ننطلق بقى على المكان ونشوف اليوم بتاعنا هيمشي ازاي النهارده. لقينا المطعم ده عنده فراخ، يلا نخش ناكل. قعدنا طلبنا غدا سريع كده، ادي الفراخ اهي. كان بيسألنا اجيب صدر ولا ورك، عايزين صدر مفيد اكتر. مع اني بحب والله الوركه، برضه الوركه حلوه يعني. انت جبت ايه؟ ساندويتش ماريني. ساندوتش ماريني. شو قصدي ساندويتش؟ ماشي. جاءت السلطه، جاء الصدر، وجاء الماريني. ده المنظر بتاعه يا جماعه، الماريني. ناكل غداء سريع عشان نكمل اليوم بتاعنا، واحنا ايه عارفين نلف كده ونستكشف براحتنا. اخيرا بعد تنقل في الباصات لمده ساعتين ونص تقريبا، احنا بدأت الساعه 12 او 12 وشويه الساعه. مع الفطور. والله مع الفطار صح. يعني الطريق تقريبا قعد ساعتين لحد ما وصلنا هنا. الدنيا كانت زحمه شويه، بس يعني صدقوني الموضوع يستاهل. احنا وصلنا لواحد من اشهر الاماكن السياحيه اللي موجوده جوه العاصمه. الناس بتيجي هنا كتير قوي في الصيف، تنزل تعوم، تنزل البحر. وبعدين المكان ليه اجواء معينه كده هنحكيها دلوقتي كمان هنتفرج عليها. ايه ده؟ ابيض وازرق، شبه مين؟ سيدي بوسعيد. ايوه صح كده. بس هو عامه الاجواء حلوه يعني. ما اظنش ان هو يعني كان متاخد اصلا من سيدي بوسعيد. انت رحت سيدي بوسعيد؟ نعم. اوكي. جميله. جميلة جدا. المكان ده المرسى بتاع اليخوت هنا اهو. احنا كده في سيدي فرج. سيدي فرج. احنا كده في سيدي فرج الحمد لله. مطاعم بقى موجوده هنا اهي، سي فود، بيتزا، كل حاجه. طبعا على بالكم علاش جينا سيدي فرج، وش من الحكاية اللي احنا حكوها على سيدي فرج. مهمة، حكاية مهمة، حكاية في الماضي، حكاية في الحاضر، الاثنين. بس خلينا نتفرج على المكان الأول، نشوف الأجواء كده، نشوف الناس أصلا في الصيف بتيجي تعوم فين هنا، لأن هو مكان كبير. يعني هو زي منطقة كبيرة كده، الناس فيها كافيهات. يعني احنا ممكن نقعد مثلا هنا نشرب قهوة لذيذة على المينا. كان جميل الصراحة يعني. وفي مطاعم طبعا في كل حتة هنا في الجنب. الصراحة يعني الأبيض في أزرق ده بيفكرني يا اما بسانتوريني يا اما بتونس. الجزء الثالث بقى اللي انا ما كنتش اعرف ان هو موجود في الجزائر، سيدي فرج. دي فينيس الصغيره كده، فينيس الصغيره صح. فاضل يبقى في مركب بس بيعدين هنا. لا ما يعديش. مفيش مراكب بتعدين هنا. تنزل تعدينا في سمك تحت. هو ده مفتوح على البحر. على البحر. كان مرتفع. الجزء ده كان مرتفع. اكيد بيرتفع في الشتاء، يعني اكيد الجزء ده بيبقى مرتفع جامد في الشتاء. يكونوا غارقين على رجال اشغال ولا. والله لا، مفتوح اهو، البحر داخل هناك. الله اعلم. ماشي. احنا كده فينيس لايت وجريس لايت الاثنين. يا جماعه قط خاف منك. حوار ان القطط هنا بترد على بشبش مش بسبس زي عندنا في مصر. الصراحه بالنسبه لي حوار مش مفهوم. يعني كده واضح ان كل قطه في كل حته في العالم اتعودت على صوت معين من السكان اللي عايشين في المنطقه دي ان هي ترد او تيجي للناس دي، لان هي الناس بتنده بشبش. فالموضوع بالنسبه لي كان جديد الصراحه. الجزء ده بقى في سيدي فرج. شوفوا المنظر الجميل، اجواء ساحليه شقيه. الناس بتعوم قدام. خلينا نروح نبص. الناس بتصطاد في الجزء ده. احنا دخلنا من الناحيه اللي هناك دي تقريبا، وحاليا ادينا بنتمشى اهو هنا. نتمشى ادي الصوره اهو، وعلى الشمال هنا بقى ناس كتيره بتصطاد. والله الاجواء لسه الشتويه، على الرغم من ان الصبح كان يعني ايه مولع. يعني فعلا الجو بيقلب في ثانيه، مش عارفين ليه، ما عندناش اي فكره الصراحه. بس الناس تصطاد اهي قاعده
في كل روقان قاعدين بيصطادوا واحنا منطلقين ناحيه البحر. سيدي فرج. هتعوم صح؟ نعم هكا. هعوم هكا اعطيني 100 دولار نجيبك. لا على فكره 100 كتير والله على ان انت تعوم بهدومك كده. مش عارف. كتير 100 دولار. مش عارف 50 10 10 تعطيني 10 ندخل ذوك يورو. هتروح تعوم؟ راح ادلك بهدله في الطريق. هتبهدل. ادلك هكا. أوه. خليك تروح انت بس. ايه ده ما شاء الله، قطه معاها قطتين مخلفاهم لسه صاحيه من النوم وقاعدين بقى ايه على فيو البحر الجميل. بس كتاكيت ازاي؟ انا مش عارف هيعدوا منين ولا يروحوا ازاي الصراحه. هما دول هيطلعوا ازاي؟ يطلعوا. هتاخدهم من دماغهم تقريبا صح؟ كبار هذول يقدروا يمشوا. كبار ايه يا ابني بترضع؟ نبقى نرجع لها تاني لو مش عارفه تطلع نبقى نطلعهم كلهم بقى. ممكن هما مش عايزين يطلعوا، عايزين يقعدوا في العزله. في ناس تاخد هنا بتيجي بالبحر؟ كان خارج. اوكي جميل. الناس اللي عندها مراكب وكده بتيجي هنا بالبحر صح؟ وكان خارجة عائلية كان. في خرجات عائليه كمان ان انت تاخد بحر مركب، تاخد مركب وتنطلق. حلو والله دي. الشاطئ هناك، في شاطئ هناك اهو. جميل الشاطئ ده. وادي المناره وادي الكافيه اللي موجود بقى في الاخر خالص. الصراحه الكافيه ده حلو، ده احلى من التاني. ده احلى بكتير من التاني. تحفه. لا الاجواء بتاعته لذيذه الصراحه. نقعد بقى هنا ولا حاجه، ممكن نقعد هنا شويه. ده جايبين الشماسي بتاعت حمود بوعلان. حمود بوعلام. بوعلام. حمود بوعلام. مش عارف ليه ماشي معايا بوعلان قوي، مش عارف ليه. الناس بقى قاعده بتصطاد في روقان. قطه جت تقعد جنبنا. بس ان في حد بيطلع سمك من هنا، يعني شفت ناس كتير قوي، شفت سمكه واحده طلعت. ناس كتير قوي قاعده بتصطاد، يعني واضح ان هو مكان بقى اللي هو المفروض يعني ايه يطلعوا حيتان بقى. مش عارف ما حدش طلع سمك خالص. مبسوط جدا ان القطه دي جت. قعدنا يا جماعه في هذا الكافيه. صراحه الوان الشماسي عجبتني، يعني لو الدنيا ما كانتش مغيمه كانت اجواء البحر كانت هتبقى مختلفه خالص الصراحه. بس للاسف الدنيا مغيمه. سبحان الله كانت الصبح بجد كانت الشمس، كنا حرانين وكنت ندمان ان انا جبت الجاكيت ده. دلوقتي انا مش ندمان الحمد لله. طلبنا حاجه نشربها ونقعد نتفرج على الفيو، نستمتع بيه شويه، وبعد كده ناخد باقي اللفه بتاعتنا ونحكي قصه واحد من اهم الاماكن السياحيه حاليا اللي موجوده في عاصمه الجزائر. جبنا الاتاي. بسم الله. كويس. ده مش مسكر قوي ولا هو مر قوي، في النص كده كويس. واحد اتاي على الفيو الجميل ده. الفيو ده كان ممكن يبقى احلى بكتير بجد. بس بصوا يا جماعه الشمس غيمت ازاي دلوقتي. بصوا المنظر، بصوا المنظر. الشمس مستقصداني على الاماكن البحريه بجد، يعني كل ما اروح مكان بحري الشمس. لا سوري معلش، انت جيت هنا مع اني محروق. يعني بصوا لو بصيتوا على جلدي انا واخد تان ده واخده فين بقى؟ في اي حته مش بحريه. اكيد الطقس بيقول لي ان انا المفروض ارجع الجزائر. هرجع ان شاء الله. ان شاء الله نرجع ونصور ولايات تانية كتير غير الولايات اللي نزلت واللي هتنزل ان شاء الله. من المكان اللي احنا فيه ده بقى، بعد ما قعدنا شربنا الشاي وكل الكلام ده، القصص الاساسيه اللي احنا جايين نحكيها النهارده هي دخول الاستعمار الفرنسي من المنطقه بتاعه سيدي فرج. دي المنطقه اللي دخل منها للاسف الاستعمار الفرنسي سنه 1830 يوم 14 يونيو بالظبط. دخلوا من هنا للاسف. وطبعا الاستعمار ده قعد 132 سنه لحد ما يخرج من الجزائر. ملايين من الشهداء طبعا راحوا وضحوا بنفسهم علشان التحرر ده يجي. مكان على الرغم ان انت تيجي تشوفه دلوقتي مكان عادي سياحي جميل. ناس بتيجي هنا في الصيف تنزل تعوم بقى. مرسى يخوت كمان، في يخوت كتيرة جدا موجودة هنا، مطاعم غالية مطاعم فخمة كل الكلام ده. بس هو في الأصل ليه تاريخ حزين. يعني المكان ده يعتبر من أشهر الأماكن في العاصمة في وقت الصيف صح؟ نعم. يعني الناس بتيجي هنا على طول. سواء هو بصوا الناس جاية تصطاد، اللي بيجي يعوم بقى على الشاطئ هناك، الناس اللي بتطلع بقى رحلات بالمراكب مثلا من هنا أو حاجة زي كده. ولكن دلوقتي يعني دلوقتي بقى سياحي. زمان كانش سياحي خالص. ما كان مكان يعتبر من الاماكن الحزينه بسبب التاريخ بتاعه. مكان جميل الصراحه على الرغم من الاجواء الشتويه اللي موجوده في وقت الصيف اللي احنا بنعيشه ده. بس طبعا التاريخ بتاعه لازم اي حد يجي المكان ده عامه يبقى عارف التاريخ بتاع المكان، يبقى عارف ايه اللي حصل هنا. مش مجرد مكان سياحي، لا في حاجه حصلت هنا لازم الناس تبقى عارفه. كل مكان سياحي هي بتزوره كان عامل ازاي قبل كده، ايه اللي حصل هنا، كل الكلام ده. بصوا المكان بقى
يعني الالوان بتاعته جميله الصراحه، اثار فنيه تقريبا زي سوفونيرز برضو، حاجات معموله الناس ممكن تشتريها. وهنا بقى ده منطقه المطاعم زي ما شفنا واحنا داخلين. وجينا هنا في نص الممشى، طلعنا يا جماعه ناحيه البحر كده، ناحيه ما الناس اصلا بتركب المراكب بتاعتها، علشان خلاص هو للاسف النهارده مش هيبقى فيه غروب، الدنيا مغيمه جدا زي ما انتم شايفين. وبس كده، ده كان فيديو النهارده يا جماعه. لو عايزين تشوفوا باقي فيديوهات الجزائر تشوفوها من هنا. اشوفكم في فيديو تاني قريب جدا ان شاء الله. انا عبد الرحمن علي، ما تنسوش تشتركوا في القناه. سلام.